هذا العاشر. هذا العاشر اللي هذا يتجد مطبخ، فيه. هذا مطبخ. هذا كان مطبخ. لا تصعد، لا صعد، ضروري تصعد. ضروري طبعا. والله وين كنت نايم بيوم وكان؟ تعال هنا. خذ راحتك. على كيفك. اي. ما انكتبت ابو يا حريم يا ابو عرب. هنا كتبت. ما انكتبت يا حريم. هنا كنا 132 واحد. 132 شخص. اي نعم. هذا الشباك اللي هنا. هذا مكانك. اسمع هاي، اسمع هاي استاذ ناظم. هذا المكان مال مظفر هنا كان موجود، فاضل ثامر هنا موجود، سعد الحديث هنا موجود. هذا مكانك. هذا مكاني. قبل 61 سنه. تحية لكل الناس الطيبين اللي هنا جو هذا المكان. لك البركه ان شاء الله. للثقافة والفلسفة والعلم والقيمة والأخلاق. ويا حريم باقة الشلمات من فوق الشفاء. هنا كتبت. هنا كتبتها على فانوس. كنا نقرا على الفانوس انا وزهير، والفانوس نوبات الفتيله تصير فوق، فيصير نص اسود ووراه فد عشر مو مئات من البرغش، فكتبت القصيده على البرغش يا حريم هنا طبعا. نعم. هنا كان واحد قبالي سابي ضابط. اي. واحد طيار يونس هنا في هذه المنطقه. انا شلت ثالث واحد هنا. هاي هنا واحد اثنين ثلاثه، هنا يخلي غراضنا. ايش قال عليكم؟ هنا محل الغراض، هاي هنا على الغراض. شوف لحد، تعال البسامير، تعال شوفها. تعال بسمع. شوف هاي البسامير، انا هنا هاي على غراضي. هاي البسامير خشب، العفو، وصل قماش، شلون خلي بيها غراض من هنا، خلي بيها الفرشه مال الاسنان والشغلات والهذه. ظفر النواب وين كان هنا مكانه؟ كان. وين مكانه؟ بنهايه القاووش؟ لا، هنا بالنص. انا هذا البساير ذي مالاتي كنت اخليهم غراضي هنا وهاي استاذ حمزه. هذاك وين وديت شنو عديد ما شايفه انا. قد عددهم؟ ها؟ قد عدد السجناء هنا؟ قد كنت بيه؟ هنا 132، السجن كله ب 1650 تقريبا، 1700، 1000، يعني بهالشغله. المسؤولين كانوا طبيعة السجناء شنو يعني كانوا؟ كلهم شيوعي. لا بس سياسيين، كله بس الشيوعيين. بعد ال 63 بس شيوعيين. بس شيوعيين. إي، بعد ال 63. هذه مدرسة كبيرة، جامعة، وأنا نوبات حتى نطلع بالتلفزيون أقول لهم أنا خريج هاي المدرسة، لو عندي مليون شهادة مال دكتوراه. كنتم معتقلين او لو محكومين؟ لا، محكومين الكل. محكوم. اي 40 سنه، ايش قد ابو راس 46 50 سنه؟ أنا 45. انسجنت، لا، أنا أشوف المسألة شلون صارت، يعني حتى أحكي لكم الواقع. أنا انسجنت 4 سنوات ونص بالبصرة، وياي منه كانوا طلاب مال آخر مدرسة، طلاب كانوا آخر مال مدرسة، آخر مدرسة مال البصرة، جامعة بهم طلاب كانوا مال العفو أطباء. وياي كان ولد أنا قدام، احنا حكمونا هناك يسمونه محكمة خاصة. ولد قدامي عرفت، قدامي واحد ابو استاذ مصطفى للتاريخ طبعا معقل. فالضابط ايش قال ابو الحاكم؟ قال له حج هم جيتنا، انت ما تقول انت بايش مطلوب، يعني انت صديق للشيوعي، ما تقول كل ساعه رايح وجاي، يعني احنا ابتلينا بيك قوم ابتلينا بيك. اذا تريد تقول انا مو الشيوعي نطلع ونروح لهلا، اذا تقول لا والله، قال له لا والله عمي، لان انت صديقك من تطيح في شده غير تعينه. قال ترى حجي 5 سنوات، قال ايه اخذ 5 سنوات، طلع خال يسمونه عبد الله عبد الدايم، خال السياب، طلع عبد الله عبد الدايم. فانا من طبيت حكموني 4 سنوات ونص، بابا حتى احكي لك، وياي ولد شي حكموه سنه ونص، امه تنتظره برا. ف4 سنوات ونص كتبوها شكل 4 ونص كذا هالشكل كتبوها. انا شارت الفارزه من الساحه وناظم السماوي 45، قلت كشف. يعني زين. فمن طلعت هذا الولد محكوم 3 سنوات، فامه الثانيه قالت لها يمه ايش قدر، شوف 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 العراق استاذ حمزه، شوف احكي لك يعني. فامه الثانيه قالت لها يمه ايش قد الحكم؟ قالها 3، خويه قال 45، قال الله يطيح حظك والله خجلتني. مؤمنين بقضيه. شوف. اي، مؤمنين بقضيه. يعني امه تقول له، يعني والله العظيم هذا موقف ما انساه، تقول له والله خجلتني، مو عيب 3 سنوات، وروح الله وياك، بس دير بالك على شرفك، هذا لا يطيح من عندك، احنا نعيش. اقول هذا المجتمع وين راح؟ لا، مؤمنين بقضيتهم. يعني هذا المجتمع اللي يؤمن واحد بقضيته، تقول له روح الله وياك، تقول له والله خجلتني. 45 سنه وين؟